مشيت كملنا الفقرة نتاعنا. بالطبيعة هذا الكل تحت اشرافي انا. عايشكم. نحب نشكر الناس الكل، وتحبوا تزيدوا تتمتعوا اكثر بالعروض، وبالطبيعه تشوفوا ما شاء الله على بناتي، مش كان في الرقص اكاهو، نجموا تفضلوا بحذانا في حفلتنا نهار 4 جوان، الدعوة مفتوحة للناس كل دار ثقافة قابس. وبعد الفقرة هذه باش نمر الكلمة لزميلي بولبابه الثلمودي، مذيع ومنشط باوازيس.